السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ يا رب تكونوا بألف خير وصحة وسعادة يا رب، واشكركم جدا على الكلام الجميل اللي بتكتبوا لي في التعليقات. النهارده بإذن الله هنعمل مع بعض الباستا فلورا. شايفين جمالها ما شاء الله؟ هنعملها مع بعض خطوة بخطوة وبكل سهولة، وببيضة واحدة هنعمل الباستا فلورا الجميلة دي. فعلا جميل ويستحق التجربة، ما فيهوش ولا غلطة، وطعمه في منتهى الجمال. وقبل ما نبدأ الطريقة ما تنسوش اللايك والشير والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليوصلكم كل جديد. يلا بقى بينا على الطريقة. بسم الله. هناخد 3 كوبايات وربع من الكوب المعياري ده دقيق. نخلة دقيق بدي طراوة حلوة قوي للعجينة. كده 3 كوبايات وده ربع كوباية، يبقى 3 كوبايات وربع دقيق بالكوب دوت. ممكن تعايري بالكوباية دي الازاز. وربع معلقة صغيرة ملح، وهضيف معلقة كبيرة كده بيكنج باودر. وهنخل المكونات دي كده مع بعضيها بالشكل ده كده. بعد بقى ما نخلت الدقيق هقلب المكونات كده مع بعض عشان يندمجوا مع بعض. في بولة تانية هضيف ربع كوباية زبدة وربع كوباية سمنة بلدي. ربع السمنة البلدي دي بتدي طعم حلو جدا للباستا فلورا، وطريقتها سهلة وبسيطة، جربوها مش هتندموا. وده ربع كوباية زبدة كريستال، وده ربع كوباية زيت. وهضيف كمان بيضة كاملة تكون بره التلاجة. وهضيف معلقة كبيرة كده خل وباكو فانيليا. وهضيف نص كوبايه سكر بودره ضربها في الكبه بتاعه الخلاط. وهقلب المكونات كده مع بعضيها بالاسباتيولا لحد ما يندمجوا مع بعض. وانا بقلب كده الزبده والزيت والسمنه اتدمجوا مع بعض، عشان انا مطلعه الزبده كده بره التلاجة وبقلبها كويس جدا بالشكل ده كده. وبعد ما بقلب كده بشيل بقى الاسباتيولا كده واضرب بمضرب اليد والسلك ده. وممكن نضرب بالمضرب الكهربائي المتاح عندك، انا بس حبيت اسهل لكم الفكره وضربت بالمضرب اليد والسلك ده، وهيديني نفس النتيجه بتاعه المضرب الكهربائي. وبستمر كده في التقليب لحد الخليط دوت يبقى لونه معايا فاتح بالطريقه دي كده. وبقلب الجوانب كده مع بعضيها كده. خليط الزبده معايا جاهز. وضروري بقى نتاكد ان السكر داب تماما بالشكل ده. بقى اصبح معايا كريمه اهو. بجيب بقى الدقيق اللي انا نخلاه وحاطه بقيه المكونات وهضيفه كده على الزبده بالشكل ده كده، وهقلب لحد المكونات كلها تندمج مع بعض برضو والدقيق يندمج مع الزبده. بعد كده بقى هضيف بقيه الدقيق كده مره واحده. وهبتدي بقى برضو الم العجينه بقى كده واقلب. وهلم بقى العجينه بايدي بقى كده، مش بعجن، انا بلم العجينه كده واخليها تندمج مع الزبده بالشكل ده كده. بدأت العجينة تتلم معايا بكل سهولة عشان مقاديري ناجحة 100%. وإن شاء الله هسيب لكم المقادير في صندوق الوصف عشان تعرفوا تعملوا الطريقة بالظبط. ويا ريت يا حبايبي نمشي على الخطوات بالظبط عشان يطلع معاك الباستا فلورا ناجحة 100%. وألم بقى العجينة كده. شايفين العجينة بدأت تلم معايا بكل سهولة ازاي؟ بسم الله ما شاء الله. العجينة معايا بقى طرية وسلسة كده. وضروري يا حبايبي العجينة تتلم معايا كويس جدا كده. بقى معايا العجينة جاهزة ما شاء الله، وطرية وناعمة وسهلة التشكيل كده. بقى معايا العجينة كده هبرمها كده واكورها واعملها رور كده. وهاخد ربع العجينة وهكورها كده واحطها بقى في كيسة كده وادخلها الفريزر. ودي قوالب التارت التلاتة بيتباعوا مع بعض، بيتباعوا عند مستلزمات الحلويات. اخدت اكبر قالب من القوالب دي واخدت نص العجينة كده وفردتها بالشكل ده كده. ضروري بقى نفرد العجينة كده على قد القالب بالظبط، واضغط بايدي كده واسويه وارفعها من الجوانب كده عشان تتشكل معايا بكل سهولة كده. بقى القالب والعجينة جاهزة معايا ما شاء الله. وبضغط كده بالنشابة عشان تبقى كلها سوا واحد ومقاس واحد بالشكل ده كده. وبسويها من الجوانب وبرفع الجوانب كده لفوق عشان بسوي العجينة على قد القالب بالظبط بالطريقة دي كده. بقى معايا جاهز ما شاء الله. بجيب بقى الشوكة كده وبخرم كده الجوانب وبخرم القالب كله بالشكل ده كده. ضروري بقى يا حبايبي نخرم بالشوكة كده عشان العجينة ما تعلاش في الفرن وانا بسويها. بعد بقى ما خرمت كده القالب ده كده معايا جاهز.
كده جاهز معايا ما شاء الله. وده برضو القالب الصغير سويت برضو العجينة كده. شايفين بقى 3 كوبايات وربع دقيق عملوا لي بقى الباستا فلورا الجميلة دي. 2 قالب كده في منتهى الجمال. ونفس الخطوات برضو هخرم كده واسويه على قد القالب بالظبط. كده بقى معايا جاهز القلبين كده جاهزين ما شاء الله. بجيب بقى المربى الفراولة دي انا عاملاها في القناة، بعمل بيها برضو كل حلوياتي. وعفرت بقى كده المربى الجميلة دي كده في القالب. ممكن تحطي مربى مشمش اللي انت حباه. انا بحب مربى الفراولة جدا. ومرة ان شاء الله هعمل لكم الباستا فلورا بمربى المشمش. هساوي بقى المربى كده على قد القالب بالظبط كده. شايفين بقى الفراولة جميلة ازاي وريحتها وطعمها احلى واحلى. وهكمل القالب التاني كده بنفس برضو الطريقة. وهفرد برضو المربى كده في القالب الصغير وهسويه كده. ضروري بقى تسوي المربى على قد القالب بالظبط عشان تطلع معاكي الباستا فلورا ناجحة 100%. بعد بقى ما سويت كده المربى كده بقى معايا جاهزين القلبين. بجيب بقى العجينة اللي انا حطاها في الفريزر وابشرها كده على قد القالب برضو بالظبط كده. قطعة العجينة دي هتسوي لي قد الاتنين قد بعض. وهبشرها كده بالمبشرة وهسوي بقى وافرد كده. وضروري اغطي بقى طبقة المربى كده بالعجينة دي كده. هي دي بقى الباستا فلورا جميلة جدا وطريقتها سهلة وبسيطة وطعمها احلى واحلى. سهلة بقى الباستا فلورا ولا مش سهلة؟ وعملناها في البيت انضف واوفر كتير من الجاهز. اعمليها لاولادك حلوة جدا ومغذية. وبستمر كده في بشر العجينة لحد ما اخلص طبقة العجينة كده فوق المربى بالشكل ده كده. كده بقى سويتها على قدها بالظبط كده وفردتها برضو. وهكمل النص التاني برضو من العجينة على قد القالب الصغير ده كده. وافرد برضو نفس الخطوات برضو بالشكل ده كده. وببشر بقى العجينة وبفردها برضو. كده بقى معايا جاهزة ما شاء الله. بحطها بقى في صينية. الاتنين اهم حطاهم في صينية بكون مولعة الفرن على درجة حرارة 180. وارص بقى الباستا فلورا الجميلة دي كده في الفرن. هتقعد معايا تلت ساعة بالظبط. واول ما تطلع شايفين بقى الجمال. هي دي بقى الباستا فلورا الجميلة بطريقة سهلة وبسيطة. مكونات موجودة عندك في البيت ما شاء الله اللهم بارك. شايفين بقى الجمال. ايه رأيكم بقى في الجمال والحلاوة دي؟ جاهزة بقى ولا مش جاهزة؟ واحلى من الجاهزة بكتير. وريحتها بقى قلب الشقة ما شاء الله جميلة وطعمها احلى واحلى. والقالب التاني برضه اهو طلعته بكل سهولة. كده بقى مجيري ناجحة 100% ما شاء الله. الطعم والشكل احلى واحلى. وريحتها بقى بالسمنة البلدي خطيرة فعلا ما فيهوش ولا غلطة. فعلا اتمنى تجربوه بنفس الطريقة بنفس الخطوات. وانا واثقة 100% ان هو يعجبكم ان شاء الله. لو حضراتكم استفدتم من الفيديو يا ريت لايك وشير للفيديو. يلا بقى بينا نقطع الباستا فلورا الجميلة دي ما شاء الله. شايفين بقى الجمال واخد السوى المظبوط واخد اللون الذهبي الجميل ما شاء الله. والمربى جميلة فيها. وكده بقى معايا جاهز ما شاء الله جميلة. ممكن تاكليها كده ممكن تجيبي كريم جانتيه او ايس كريم. انا عندي بصراحة كريم جانتيه وعملته وكده برضو طعمه جميل بالباستا فلورا مع الكريم جانتيه. شايفين بقى الجمال واخد السوى المظبوط والشكل والطعم احلى واحلى. اتمنى من حضراتكم مشاهدة الفيديو للاخر عشان نستفادوا من الفيديو مفيش حاجة تفوتنا منه. ولو اول مرة تشاهدوا قناتي مطبخ سوما واسهل الاكلات اتمنى الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس زي يوصلكم كل جديد. يلا بقى بينا حبايبي ندوق الباستا فلورا الجميلة دي ما شاء الله. اتفضلوا بقى معايا حبايبي في منتهى الجمال. مفيش احلى واطعم من كده حقيقي تستحق التجربة. وده بقى الشكل النهائي للباستا فلورا. وبألف هنا عليكم يا حبايبي.